بمعنى أنه إذا وقف أمام إنسان ممن يعظمهم من البشر لحاول أن يضبط نفسه أكثر من ناحية السعال، حتى أن الأطفال لما يجدون الكبار منذ قليل في الصلاة، عدد من الإخوة قد يكون معذورا مضطرا، وقد يكون مستطيعا لضبط سعاله وأكثر من السعال. هذا يفسد الصلاة أولا، ومن ثم يخل بهيئة التعظيم في الوقوف بين يدي الله تعالى ثانيا. فبعض الأطفال يظن أن هذا مثل اللعب فيسعل وهو لا يحتاج إلى السعال، لأنه يرى كثير من الكبار يسعل كل قليل. لو أنني وقفت أمام إنسان معظم من البشر لضبطت نفسي وأعضائي وسعالي وعطاسي وكل شيء فيه أكثر من هذا. أنت أمام الله يا أيها الأخ الكريم، فحاول أن تضبط نفسك ما استطعت. الغلبة يعذر فيها جميع البشر، بمعنى يا أخي أنا مغلوب لا حرج عليك، مغلوب في العطاس لا حرج عليك، مغلوب في السعال لا حرج عليك، لكن كل دقيقة أسعل وأستطيع أن أكظم لا يصح هذا. هذه مشكلة. أولا كما قلت تفسد الصلاة إن خرجت حروف هذه حروف، وثانيا تخل بهيئة التعظيم إلا للمضطر.